وملي كنقولوا عيد الكبير كنقولوا خبز الدار اللي عليه العمده. هادشي علاش جبت لكم هاد الخبيزات صحيين ومقرمشين بالزرارع، والاهم من هادشي كامل بلا كثرة الدليك وتمام. خدي ليا واحد القصعه وديري ليا فيها جوج زلايف ديال الفرينة يكونوا كبار، زلافه ونص ديال القمح complet، جوج معالق ديال الخميره، علقه كبيرة ديال العسل. جمعي ليا العجين بالماء دافي وضيفي ليا ليها الزرارع مليحة وجوج معالق ديال زيت الزيتون. عاودي جمعيها ودهنيها بالزيت وخليها تخمر غير تخمر. غتبداي تشكليها كويرات، وضروري دهني يدك بالماء. فين غتبداي تشدي دوك الكويرات غديريها في شوية ديال الماء غير الفوق ديالها، وديريها في الزرارع او النخاله على حساب شنو بغيتي نتيا. انا درت الزرارع ودرت النخاله ودرت زنجلان بيض عليهم شوية، تكرسيهم شوية. كنفلحوا الخبيزات ديالنا بواحد الموس ماضي، كنخليوهم يخمروا غير يخمروا لينا، كنرشوهم بالماء ونديروهم يطيبوا. وها الخبيزات ديالنا واجدين شهوة منهم. حفظي لي الفيديو عندك باش توجديهم العيد، وبارطاجيه لي مع صاحبتك الحادقه اللي بحال اللي عندها ضروري خبز الدار خصو يكون حاضر.